لله الذي أسعد وأشقى وأمات وأحيا وأضحك وأبكى وأوجد وأفنى وأفقر وأغنى وأضر وأغنى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي قدرنا في سابق العلم والإحسان، رب العالمين في الدنيا بنعمة الألبان، الرحمن الرحيم علينا في القبور وفي سكرات الموت بالبشارة والإيمان، مالك يوم الدين يحكم بالعدل والبرهان. إياك نعبد حق العبودية في كل حين وآن، وإياك نستعين على جميع الأعداء من الجن والإنس والنفس والشيطان. اهدنا الصراط المستقيم بالاستقامة على التوحيد والإيمان، صراط الذين أنعمت عليهم بالهداية على سبيل الجنان، غير المغضوب عليهم من أهل الشرك والطغيان ولا الضالين من أهل الأهواء والبدع والبهتان. آمين. إجابة لله إلى لقاء الرحمن. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقال حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه في مدح النبي صلى الله عليه وسلم: وأحسن منك لم تلقت عين، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء.